شفلة ما تشفلة. ولا ما فتح الباب، والله ما فتح الباب. يا رب يكونوا operator يا رب. اوه على لحظة والله. ال class predator والله، والله predator والله. يا حلفت. شوف ال bot قتلته، شوف ال bot عم يضرب عليهم. تعال شوف تعال، حلفت والله predator. يلا قلت لك predator والله. 5 kill، هذاك لحاله اول واحد، بس الباقي predator. حرام يا زلمه. لا يا زلمه وين هدول؟ مات. اخ فكرته هداك سولو، لانه هديك يعني تاخر كثير حتى ريفوا، والله فكرت سولو، قلت هداك ال knock خلص ما فكر فيه كثير. كثير تاخر لحتى ريفوا، يعني اخذ وقت كثير لتريف. تعال يعني مسوي عليه pre-fire يا بوبجي. الو كان ال pre-fire على الظاهر شباب، الظاهر ما بقى ينفع بشي خلاص. حاول هاك. الله سمعته فوقي قلت اكيد هون. بلع. يلا مرات عندك كيف؟ آها هاي كيف هاي؟ شايف على المسخرة هاي؟ هذا معمي يعني بدون يعني ما في داعي اشوف ال death cam، خلص بسوي report وبطلع. ما بعرف كيف. Let's go next.